نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ڈیئر اور پیارے ویورز، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ اسٹار گڈ ٹی وی کی جانب سے سورہ واقعہ کی پہلے حصے کی تلاوت سماعت کیجیے۔ اللہ تعالیٰ آپ سب لوگوں کو دونوں جہانوں کی خوشیاں نصیب فرمائے، آمین ثم آمین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا وقعت الواقعة ليس لوقتها كاذبة خافرة رافعة اذا رجت الارض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم ازواجا ثلاثا فاصحاب الميمنة ما اصحاب الميمنة وأصحاب المشأمة ما أصحاب المشأمة والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنات النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرر موضونة متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريق وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون وحور عين كأمثال اللؤلؤ المكنون جزاء بما كانوا يعملون لا يسمعون فيها لغوا ولا تأثيما إلا قيلا سلاما سلاما وأصحاب اليمين ما أصحاب اليمين في سدر مخضود وطلح ممدود وظل ممدود وماء مسكوب وفاكهة كثيرة لا مقطوعة ولا ممنوعة وفرش مرفوعة إنا أنشأناهن إنشاء فجعلناهن أبكارا عربا أترابا لأصحاب اليمين ثلة من الأولين وثلة من الآخرين وأصحاب الشمال ما أصحاب الشمال في سموم وحميم وظل من يحموم ولا بارد ولا كريم إنهم كانوا قبل ذلك مترفين وكانوا يصرون على الحنث العظيم وكانوا يقولون أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمبعوثون أو آباؤنا الأولون قل إن الأولين والآخرين لمجموعون إلى ميقات يوم معلوم ثم إنكم أيها الضالون المكذبون لآكلون من شجر من زقوم فمالئون منها البطون فشاربون عليه من الحميم فشاربون شرب الهيم هذا نزلهم يوم الدين نحن خلقناكم فلولا تصدقون أفرأيتم ما تمنون أأنتم تخلقونه أم نحن الخالقون صدق اللہ العظیم۔ یا اللہ جل جلالہ، جن لوگوں نے اسٹار گڈ ٹی وی کے ساتھ ہوتے ہوئے سورہ واقعہ کے اول حصے کی تلاوت سنی، یا اللہ سب کے حال پر رحم فرما، سب کے رزق میں برکت عطا فرما، اور سب کو دونوں جہاں کی خوشی نصیب فرما، اور سب کو عذاب قبر سے بچا، جہنم کی آگ سے بچا، اور اپنی رضا والی زندگی نصیب فرما، آمین ثم آمین برحمتک یا ارحم الراحمین۔